السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده بإذن الله تعالى هناخد فكرة مع بعض كيفية تشغيل السنتر وحدة الرفع بدون جهاز الإنذار. لأن عارفين كلنا طبعا إن جهاز الإنذار بيتحكم في السنتر وبيتحكم في وحدة الرفع. الإشارة المشغلة للسنتر والمشغلة لوحدة الرفع من جهاز الإنذار. يعني نفترض لأي سبب من الأسباب واحد هيركب السنتر مع وحدة الرفع من غير جهاز الإنذار، تمام، أو جهاز الإنذار شغال وعطل خرب لأي سبب من الأسباب، يعني كده معناته إن السنتر مش هيشتغل ووحدة الرفع مش هتشتغل. أنا عايزين بإذن الله تعالى كده هنعرف إزاي يشتغل السنتر ويشتغل وحدة الرفع بدون جهاز الإنذار لأي سبب. تمام، خلاص كده هنا ده كأننا هنلغيه. الطرف الابيض طرف القفل، يعني كده احنا شايفين ادي الطرمبة قدامنا، هنلمس الطرف الابيض طرف سالب، الطرمبة اشتغلت معانا. الطرف البني تمام كده. طيب كده هنا ده خلاص هيتلغي. عايزين نشغل من غير جهاز الانذار خالص. اول حال هنجيب السنتر بيبقى ليه الريموت بتاعه، تمام كده. هنجيب الريموت بتاع السنتر. انا خلاص في حالة جهاز الانذار شغال، ريموت جهاز الانذار هو اللي بيشغل جهاز الانذار، وجهاز الانذار بيشغل لنا السنتر وبيشغل وحدة الرفع. كده ده خلاص مش شغال او مش موجود. هنجيب الريموت بتاع السنتر اللي هو زي ما احنا شايفين كده، تكة القفل وتكة الفتح، مفيش اكتر من كده، تمام. الطرفين دول هيتلغوا خالص، كده هيشتغل على الإشارة. طيب دلوقتي هنا عايزين هنشغل وحدة الرفع. وحدة الرفع هتبقى التقسيمة بتاعتها زي ما هي، مش هنلعب فيها أي حاجة خالص، بس حاجة واحدة فقط لا غير. هنجيب الطرف الأزرق ده. الطرف الأزرق ده كان شغال على إشارة أرضي من هنا، يعني لما بيلمس أرضي أو بيجيه أرضي من جهاز الإنذار بتشتغل معانا وحدة الرفع. لا هنا هيختلف، هتبقى الإشارة موجبة. طيب الموجبة على إيه؟ أدي عندنا هنا الطرمبة أو المكنة حسب المسميات، لكن مشهورة كده بالطرمبة. كده هي في وضع القفل، تمام. هنجيب لمبة تجربة زي كده ونوصل طرف اللمبة في العرض عمومي، والطرف الثاني هنقيس. عندنا هنا طرفين التشغيل اللي هما الأخضر والأزرق. هنشوف الطرف اللي مع القفل بيكون شحنة موجبة، تمام، باستعمال لمبة التجربة. طبعا الطرف اللي هو الأخضر اللي هو مع القفل بيكون موجب. أنا موصل ادي لمبة التجربة، تمام كده. كده قافل، هفتح عشان خاطر نشوف مع بعض. كده هنا فتحنا، اللمبة ما نورتش. كده أنا عاد هعمل تسكير الطرف الأبيض ده، كده هعمل تسكير. هنلاحظ إن اللمبة هتنور مع الطرف الأخضر. موصلة اللمبة نورت، هفتح تاني، هسكر تاني، نلاحظ اللمبة هتنور مع الطرف الأخضر. شفنا اللمبة نورت. كده يبقى عرفت ان الطرف اللي هو مع التسكير بيكون فيه شحنة موجبة، الطرف الأخضر. أوصل من الطرف الأخضر ده طرف، أو بالمعنى الأصح أخذ الطرف الأزرق في وحدة الرفع اللي هو إشارة تشغيل الوحدة، أوصله بالطرف الأخضر ده. طيب وحدة الرفع هنا مصمم على الإشارة السالبة. هنعمل حاجة بسيطة هنا كده. هنيجي هنا هنرفع الغطا ده كده، وعندنا هنا كليبستين بالداخل أو كوبرين، هو كوبري بالمعنى الأصح عشان برضو في عندنا 3 أطراف، 3 بنات، مش عارف كده ظاهرين أو لا، ظاهرين كده يعني إن شاء الله، تمام. أدي بنة، أدي 2، أدي 3. الطرف اللي في الوسط ده إذا توصل أو تلمس مع الطرف اللي هنا كده هيشتغل على إشارة السالبة. طبعا هو قبله كمان سالب بس هو مش ظاهر مع التصوير. الطرف اللي في الوسط ده إذا توصل مع الطرف اللي هنا هيشتغل، أو وحدة الرفع هتشتغل على الإشارة الموجبة. طبعا هو كان على وضع الإشارة السالبة. بدل كده هننقل الكوبري ده في الطرف هنا، يبقى كده مع الإشارة الموجبة. طيب هنوصل الكوبري ده، احنا خلعناه من هنا، كان الوحدة كانت شغالة على الإشارة السالبة.
هنخلع الكوبري، بدل ما هنا هنركبه هنا، يعني الطرف اللي في الوسط هيبقى مع الطرف اللي هو جباله علامة الزائد، زي كده مثلا. كده كده احنا ركبنا الوحدة هتشتغل على الإشارة الموجبة، تمام كده. كده إذا لمسنا الطرف ده هنوصل هنا مع الطرف الأخضر في السنتر، تمام. لما نعمل أو السنتر يشتغل اللي هو التسكير، الطرف ده هتوصله إشارة موجبة من الطرف الأخضر اللي هو بيشغل الطرمبة على التسكير، هتشتغل معانا كده وحدة الرفع، تمام كده. طيب في حاجة تاني، واحد هيقول ممكن طيب وحدة الرفع على ما هي برضو نقدر نشغلها على إشارة الأرضي مع التسكير من غير ما نغير هنا أي حاجة؟ ممكن. الطرف ده هنوصله في الطرف الأبيض إذا كنا هنشغل على إشارة الأرضي، تمام. والطرف البني ده هنقصفه خالص كده، مليش أي عزم، تمام كده. هنوصل الطرف ده في الطرف الأبيض، لما يحصل تسكير الطرف الأبيض هيبقى شحنة سالبة، الشحنة السالبة هتبقى هي إشارة وحدة الرفع، تمام. طيب واحد هيقول ما كان كده من الأول وقصرنا الكلام، بس كده برضو عرفنا فكرة التحكم في إشارة وحدة الرفع سواء بالموجب أو سواء بالسالب.